بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى صحبه ومن والاه، ثم أما بعد ذي بدء نحمد الله سبحانه وتعالى الذي أعاننا ووفقنا لحضور هذا المجلس المبارك الذي يعتبر ويعد من خير المجالس وأعظمها عند الله سبحانه وتعالى، فأنتم في خير وعلى خير كبير. يكفي أنكم في هذه الليلة المباركة من هذا الشهر المبارك في هذا المجلس المبارك. وقبل أن أقول بعض الكلمات، لعل المقام ليس مقامنا، فالمقام مقام أهل الله وخاصته، وهم أهل القرآن. كفى بهم شرفا وعلوا عند الله عز وجل وعند الناس أنهم أهل الله وخاصته، كما أجاب بذلك النبي عليه الصلاة والسلام. ففي بداية الأمر أو في بداية هذه الكلمة المقتربة والمختصرة أشكر إخواننا من أبناء جمعية أبناء الشكر على هذه الاستضافة الكريمة التي تشرفنا بها قبل أن يتشرفوا بها. نحن تشرفنا بحضورنا وزادتنا شرفا أمام هذه الوجوه الطيبة للآباء والأبناء والإخوة وهؤلاء الحفظة الذين أقولها من ها هنا. نحن في كل عام نقيم مسابقة تابعة للأوقاف المحافظة، نريد من هذه الأصوات، نريد من هؤلاء الأبناء لكي نزداد شرفا ونزداد تألقا. ولعل أوجهها دعوة بإذن الله عز وجل للقائمين على هذه المسابقة أن يشرفونا بأبنائنا هؤلاء ليكونوا معنا بإذن الله عز وجل في العام القادم في مسابقة القرآن الكريم. أحبائي في الله، إخواني، أبنائي وآبائي في هذه المنطقة المباركة، كما تعلمون أن كتاب الله سبحانه وتعالى خير ما اتخذ عليه أجر، وهذه المسابقات ليس الغرض ذاتها، إنما هي وسيلة حتى لا يقال أن هؤلاء الناس يبحثون عن دعاعة الدنيا وعن المال المكتسب من أجل أن يحفظ كتاب الله. لا، حتى لو شوش أحد علينا هذا الأمر. الأمر الأهم والأعظم أن هذه المسابقة مجرد وسيلة، مجرد مطية فقط لتساعد الناس على الحفظ، كالمسابقات عادية. خير ما ينفق فيه المال أيضا أفضل. المسابقات هذه الثقافية وإن كانت تعتبر مسابقات طيبة لا بأس بها طالما أنها ليست فيها محرم، لكن كتاب الله عز وجل أجل وأعظم. طالما نحن نحرص على أن نذهب بأبنائنا إلى هذه المسابقات، إلى هذه الأماكن الطيبة، شاكرين لإخواننا القائمين على هذه المسابقة من الحفظة طلاب العلم المشهور لهم بالخير، المشايخ الفضلاء الذين أسماءهم ليست هنا فقط بل بالمحافظة بشكل عام، بل في المحافظات الجنوبية المحررة بشكل عام، لأننا نعلم أن هؤلاء الناس عند حسن الظن وعند ثقتنا الكبيرة. فأقول لأبنائنا الطلاب المتسابقين في هذه: أنتم على خير كبير، فعضوا عليه بالنواجذ.